هلا والله شباب، طبعا اليوم راح نمثل فيلم هيروبراين يعني الشرير انا وياي هذا كلهم وياي، فبس ما خليتهم هسه يتقدمون وياي. ويلا خليكم ويا الفيديو حق يعني افهمكم الفيلم. مثلا انا هيروبراين هسه راح اتحول مصطفى. اي ويلا خليكم. اي انا هسه راح اروح للنذر، بس لازم اول مرة اتحول الى مصطفى التلاشي بيه اكيد يم البوابي. يلا خلنا نتحول. اوه صار كلش شبيه مصطفى كلش، بس تان شوف روحوا في المراية. wow كلش نفس مصطفى كلش. يلا خلنا ابدي الفيلم. okay صار حتى حكي، صار حكي انسان مو حكي واحد مجرم مثل. يلا خلنا طب. يا الله اوه هذول خلنا نجيب واحد من عندهم واروح لازم. okay خلنا طب عود يابا. قاعد اسمع نايمين. شنو؟ قعدوا هاي. ها انا جيت. انا مصطفى. انا رايح شوي وجهي. وين رايح؟ شوي وجهي. ما يصير تطلع. شوي وجهي. لا طب هاي كلش صعبة اللي يدخلنها خلنا ندخل وراه. دخلوا وراه. وين راحوا؟ كلها جت وراي. من خطي. يلا خلنا نروح. وين رايح؟ رايح بس لا تروح لهاي. شنو هاي؟ اذا رحت لهذا المكان. اي خلنا نسد الطريق. okay سديت الطريق خلنا نروح. ليش قطعته؟ انا اريد انا اروح. لا تعاي تعاي ما شاء. وانت ليش يعني ليش تريد تعيش هنا؟ اريد اعيش هنا احسن لي. هاي غرفة مسوي لاني. يلا خلنا نروح. يلا اريد اروح خلنا نروح. اعتقد هنا احسن شيء اصور روحي هيروبراين. يا الله وين خليت الساحراني؟ وين خليتي؟ يا الله القاه يا الله. إيه بس لو القاه نسيت وين خليته. يا الله القاه خلنا القاه وجهي. إيه هسه لقيت الساحر. ايه هسه لقيت المكان الساحر. يلا اريد الشراب اللي يقلب هذا الانسان الى شبح. يلا انا راح اخذه واروح. طيب okay خديتي راح اروح وقبل اذبي. وين راح هذه؟ هيروبراين؟ هسه اريدك تجيبين الشراب من الحكيم من منطقة حسين كرافت. ودامرين كل العالم. يلا روحي. طلبك اوامر، بس اريد انت تو سديت المكان، شلون اطلع؟ انا افلشلك الحجارة بسرعة. افلشلك انا. يلا هم زين اجينا بالليل، هسه كلها الناس طابة ببيوتي. مرحبا حكيم. اهلا بنتي. اريد الشراب يحول الاشباح الى يعني ما ادري. لا شنو بس اصبر لي. وين هيروبراين؟ شنو يعني شو اجيب لك من شراب؟ هذا يلا يا هيروبراين. قل لي انا نسيت. هدديه. اي هددته بس ما اعرف نسيت حتى الكلمة مالت الشراب. شنو شو يحول؟ تحويل يعني تحول بشر. يا حكيم باوع لي، بس باوع لي. اريد شراب تحويل البشر، يعني هو الشبح يحول البشر. احكي. اي الو. اي وين هذا؟ اخذ الشراب. يلا اخذ الشراب. ما اقدر اكضه لان انا مش انا راح اخذه. هذا غير. اي يلا بسرعة خذيته. يلا شردي. يلا بسرعة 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 بسرعة. يا الله الله يدك. وينك؟ يلا وراي وراي بسرعة. يلا يلا خل نروح لقلعتنا بش. راح اطب بيجي انا. يلا. يلا امشي امشي. ايه وصلني. يلا اشربه يا عساف، يلا، وحتى انا بس تعطيني اياه. ايه خوش خوش انسخ. خلينا نشرب خلينا نشرب يلا. يلا، واحد، اثنين، ثلاثة. يلا يلا. yes تحولنا تحولنا، ايش بيك؟ ليش مخليني هيك شخصية؟ بعد ما لقيت بس هذا الالج، ماكو كل القبيحات. لا، انا ما اريد هذه الشخصية، اريد غير شخصيتي، اريد شخصيتي الحقيقية. يلا خلينا نروح هسه، ما لك غرض. يلا امشي. يلا هسه ناخذ كل الفلوس مال حسين كرافت غير. هذا وينك انت؟ هذول ايه، خلينا نحاكيهم ونقول لهم قصتني. ايه يابي. اقول لكم وينكم؟ ها. احنا ناس كنا هناك بذيك القلعة الثانية، الحابسنا الهيرو برايم وطلعنا شردني. ايه حابسني. مو بالقوة. نريد تطلعنا من هذا ال Nether. ال Nether، ما نريد العالم العادي، تعالوا. يا الله. نجح. هم زين احنا. نجحت خطتنا نجحت. ايه طبعا. ايه يلا يلا. يلا. وين العالم؟ يلا. بس كون يرضى هذا ابو كون يرضى مصطفى هذا ابو المدينة. هو مو مصطفى ابو المدينة. حسين. غير واحد ايه. حسين. يلا. طبو طبو طبو. اوه على ما يرضى ما يرضى. يلا يلا. اخوي اريد ان اعيش ويا بنات، لان انا ما عندي لا اب ولا ام. هاي اختي وهاي. ايه يلا هسه وين نعيش؟ يرضى اخوي يرضى. وين نعيش؟ نعيش بهذا الوردي، مبين ما كيف؟ حد بي، ما بي صدق صوت. مسكون مبين. لا مو مسكون، احنا شنو اشباح. يلا. وكلها طايرة ما شاء الله، كلها عندكم الطيران هالثاني. اي مو لابسين جكبات. مفلش هذا، ما نريد نفلش بعض. صريك هذا النوب يجينا هيروبراين وحولنا الشر. هذا الازرق مالي. الازرق؟ اي مالي الازرق هو هذا. ذاك الازرق مال من ذاك البعيد. اخذ ذاك الاصفر. الاصفر ناخذه. يا بوي هذا شنو؟ او شخاط هذا. الشخاط. يلا يلا خلينا يلا. نطلع. ان شاء الله يصير الليل ونبدا. هذا خذوه. نبدا الخطه مالتنا. ها صح لو خطا؟ يا خطتي ايش خطة. بيك؟ ها اخوي؟ يا إيه، خطة. قصدي يا خطه، الخطه مال البيوت، يعني احنا نخطط بيوت. ايه نخطط بيوت. احنا مو مهندسين ومشتاقين للبناء، يعني صارنا هواي ما نبني. ايه يلا تعال انت احمد، ما ادري شو اسمك، بس هذا البيت ما مؤثث، نريد احنا مؤثث. يلا تعالوا. ايه نريد مؤثث احنا. زربون بيكم. خلنا ناخذ بيت. ايه خلنا ناخذ هذا البيت، بس صدق طاقة بلوكي. يلا عادي. يبو شنو هذا؟ لا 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 ما نريد. لا لا خلي خلي عادي بس باعي. اي هذا الوردي الي والازرق انت خوش. وردي wow سمائي سمائي. بيزربك. لا مو انا skin ي وردي إيه. عرفت وردي وانت مو انا skin ي باذنجاني. باذنجان زرقاء. يلا. يا ربي يا ربي يا ربي. يلا صير ليل، يلا صير ليل. يلا انتم روحوا بعد ما نريدكم ولوا. ولوا يلا روحوا، وش عندكم شباب. هنا؟ لا قصدي يعني احنا ما نحب واحد يمني، نريد نخطط بيوت. ها؟ لا شلون انتم مو عندكم بيوت؟ عندنا بيوت. شوف احنا حاطين علينا طاقية، يعني على مود ما يلوحنا شمس ونحترق. إيه. يعني ما حد يدري بينا احنا اشباح. ايه احنا اشباح. يلا. بس هسه تحاولنا انسان، لان هذا الشراب اصلا مو كذبي. لا بس انا شو مطيني اياه مو منسوخ، انا بسرعة احترق. انت ما منسوخ، انت مسوينه من حجر كريم ما ادري شو يسمونه، انا ما اعرف بعد انا. كريم ها عبالي بخيل. اي صحيح. يلا. يلا يلا. ابني. ها بدي. ابني قصدي ابني. إيه. شوف انت ايش بيك غبي، خلينا نروح ناخذ، انا راح اروح اخذ الصناديق كل مال المدينه، okay؟ يلا روح بسرعه بسرعه. ايه هسه احنا نقلناها نباوع ايش كثر. Wow يلا هسه نروح لعالمنا، okay؟ نروح لعالمنا؟ يلا خلينا ناخذهن ونروح لعالمنا. يلا حطهم بجنطك. خلينا نكسرهن. يلا انا هم اخذ. يلا خلينا نكسرهن. شنو هذه؟ يا غني. ذاك ذوك بعيد. هذول خاف واحد ورا البيت يمنا جيراننا. طيح الله حظك، شنو هذا البطل؟ والله يوم حبيت اعترف بك. هذا يمني. هلا هلا. هلا، شو تريد؟ شو تريد؟ الصناديق. صناديق؟ لا، هيك صناديقنا احنا نقلناهن. شنو بيهم؟ ما بيهن شيء، هيك. ابوك قال لي انا لك بيه ال block، غير احنا مخططين. block، باوع، هاي block، هاي باوع، بيهن هيك الشغلات يعني. ايه، وهاي شوف ال block. ليش فلشتوهم؟ وهاي كان ليش فلشتوهم؟ فلشناها، نريد نبني بيوت. خارطة وبيوت. ايه. ايش بك انت مطي؟ يلا ما نشوف. غير مطي. يلا. يلا يلا، خل نروح احنا، ما نريد الله بطاية وياك، احنا بعد مثلك. راح نروح، الله وياك. الله وياك، احنا رايحين. يلا امشي. يلا امشي. اخوي. ها. اختنا صار لها هواي ما مبينه. صدق ما هي. وهي اختفت هنا، اكيد الموضوع هنا بي غرابه. ايه. يا اختنا. نشوف ايه. هاي المدينة. اختنا هاي الجنات يعني. ايه، هو امشي. مرتي. امشي، روح بهاي المدينه. اختنا شلون تقولها؟ ايه، عادي. هي مرته، يلا يلا امشي. امشي. لا، مو هاي قصدنا احنا. ايه، مدينة الثانية قصدي. ايه. احنا جي انتم وجيتم بهاي. غير انت ابو المدينه. ايه، يلا لازم نمشي. نلقاها. هناك. إيه، هاي المدينة. كلكم طرتوا، يلا امشي. يلا. يلا وصفي. يلا، ها. هذا. هذه. هذا إيه، هاي. مرحبا يا حكيم. هلا هلا، شنو تردون؟ اريد منك طلب. طلبوا طلبوا طلبوا، يلا طلبوا. صار 3 ايام اجت لك بنيه، صح لو خطا؟ ايه، جت لي، ايه جت لي. ايش اخذت منك؟ ما اخذت مني شيء، هيك جت وراحت. لا، مو انت، اكيد هي اجت لك هنا ومن اجت لك اختفت بعد ولا بينت، اكيد انت مسوي شيء بيها. لا لا، والله ما مسوي شيء. مطيها شيء، شنو مطيها؟ ما مطيها شيء هي. وانت كل مره نشوفك لابس ابيض. لا، هي انا بدلت هدومي اليوم. احكي الحقيقه، نعطيك كل واحد 7 ملايين، انا اعطيك ترى 7. شك خشمك المدعبل. وسيل كرافت يعطيك 7، ها، واحمد يعطيك 7. خاف تقتلني. لا لا، بعد اذا تعترف بالحقيقه ما ناخذك للسجن ابدا. شنو نعطي؟ كل واحد يعطي 7 ملايين. كله؟ فلوس. stop، يلا احكي لنا الحقيقه. هي جت صراحة أقول لكم خذت شراب مني. انت شنو شنو الشراب؟ تختار؟ وردي. وردي؟ ها. ايش يسوي؟ يحول مثل هيروبراين، مثل الشباح، لواحد شخص مثل ناس. زين، تندل مكان الساحر، تعرفي؟ الساحر؟ ايه. يا ساحر؟ هذا يعني مال هيروبراين. ايه، يعني ايه. هو بالنذر. ساحر. اعرف شغلات هيك بالنذر، هو بعالم الجحيم. خذوا من هذا الشراب؟ تقدر تعطينا الخارطة مالتي؟ لا، الوردي الخارطة مالتي. إيه. okay، راح اعطيها هاي. لكم. هاي اخذها اخوي. يلا يلا، منو يطفر منو؟ تعالوا خذوها. ما اقدر، افتح أو لنا يلا. الباب. يلا اطلع، وين؟ ها، شكلك راح شرد، راح شرد خطي. يلا. يلا. وين الخارطة، خذيتها لو؟ ايه، هاي الخارطة هاي. يلا. يلا نمشي. اعتقد بالنذر. يلا يلا، لا حد يطير، لا. ليش سويت صوت ثخين؟ يلا يلا يلا، ذاك خلاني انتقل لصوتي. حتى انا افتهم صوتي. يلا، وين الساحر؟ يلا شوف الخارطة، كذها. خارطة؟ هذا لقيناه اصلا. تعرفت؟ يا الله. وين الساحر؟ اظن بعد اكيد يسوي اشياء مو زينه، أكيد. ما هو رايح اصلا. لا، اكيد بهذا هو، غير هذا بيتي، خلينا ندور عليه. شنو هذا الساحر؟ اي، يلا. ايه. هو شو يسوي هذا؟ ولك شنو غفاشات؟ ايه، انتم شو تسوون هنا؟ انا ما قالوا لي انا ساحر، ما حد يقدر لي. شوف. ما انا ما اريد ناس هيك. نريدك تعطينا الشراب اللي يرجع الانسان، يرجع الشبح للانسان. ترى شيخ أنت خشمك المدعبل. أنت شنو قلبت. يرجع الشبح الانسان؟ يعني ما فهمتكم. الحكيم هذا طاني شراب شراب يا حكيم هذه. حكيم بعد، يعني زين مو من افعالك. اي، وين راح هذه؟ هذا شنو قلد الصوت؟ وين صاحبكم راح؟ ايه هذه، يلا هسه ايش تردون انتم؟ نريد منك تعطينا الشراب. شراب؟ ايه. تفضلوا هسه اعطيكم اياه شوية تانو، بس واذا ما اعطيكم شو تسوون لي؟ شق عزك. شنو الشقون هسه؟ اصلا ما اخاف، خلنا نروح شوي امشي. لا تعال تعطينا، لا تعال لا شقك. تعال ولك، شوف. ايه، ايش تردون؟ شوف، اذا ما تعطينا الشراب وتعطينا هذا الانسان اللي حولته لشرير، راح ناخذ كل شيء منك. لا والله. باوعني هذا. ولك انت يعني شنو هذا؟ اي خوش. مالك؟ خوش خوش، اعطيكم بس باي. احكم عليك بس عافية. بالسجن. عافية شلعوا. 60 مليون. اي عافية. 60 عافية، اي. سنة. اي اعطيكم بس عافية شلعوا هاي الحبة بخشمي. اي انت طاني. تضحك علينا هي؟ لا لا والله ما اضحك عليكم. شوف، بس احنا ما الحبة نريد شراب، نريد مكان هيروبراين يا غبي. هيروبراين، هيروبراين، لا ما اقول لكم، ما اقول لكم. لا تخاف من هيروبراين. لا، لا، تخلى عنك. لا، لا، تعال لا. ولك غير فر، انت قد تفتر راح. لا اريد افتر والله ضايج. ايش بك راح مدينة؟ ضايق من الحبة مالتك؟ اي والله. والله ضايج. نسوي لك عملية تجميل حتى نبدل هاي شخصيتك، نخليها شخصية زينة ونعطيك أي شيء تريده. وهدومك الزربة. لا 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 لا، شنو ما خليكم تغلطون علي، وهيروبراين ما اعطي يقتلني. لا لا تقتلوني، لا. لا تطقونه، لا تطقونه. لا تقتلوني، لا تقتلوني. انا حبة ما تشكو براسي. لا لا تقتلونه، لا خطيه، لا تقتلونه، لا. خطية خطية، احنا زينين. إيه. ما يصير. شوف، يلا يا ساحر، ترى إيه، ساعة قلوبك. خلنا اشرد والله، خلنا اشرد اشرب شراب. يا الله ليك متت. انت عندك سبع ارواح، يلا طلع الروح ايش فيكم؟ طلع ايش روحك عندكم هنا؟ السادسة. ايش يلا. عندكم هنا؟ شني لزقتوا انتم؟ ايه ما إيه يلا. نروح. ما نطلعك من هاي الحفرة ترى. إيه. خليك سنتين 3 سنوات هنا. الا تقول لنا، يلا. الا تقول لنا. لا لا طلعوني، والله والله اقول لكم هيروبراين. ولا احنا نصدق واحد ساحر يقول والله؟ يلا اطلع. هيروبراين يمني ويم هاي القلعة. اخي ذب علي اللافا، يلا بسرعة. ذب علي اللافا بسرعة، يلا بسرعة. ايه راح اذب. ذب علي، اريد اموت، اخلص من هاي الحياة. ذبها بسرعة، نريد نهدد بيه. أوه. إيه. هاي روحك الخامسة ترى. اسفي اخوي، بعد لا تطقه احمد، خوش. ايه، وين هو؟ وين راح؟ هذا وين ولا يا الله؟ هذا. كلنا وين ولي؟ yep. وين لابد ابو الفسو؟ يلا قلنا. يجري، والله قلت لكم. نعطيك 7 ملايين. 7 ملايين؟ إيه. فلوس عادية مال إنسان لو مال جهنم؟ نعطيك اشياء السحرة، يعني تقدر تسوي بيها شيء. إيه. ها، نعطيك سن الذيب، سن الذيب ينباع بيش، يعني انت تقدر تبيعه. سن الذيب. 50,000. 50 مليون؟ هذا شنو؟ هو وينه؟ هذا أنا، هذا بيكم، هذاني. ايه هذا رجع لمكانه، عافية. إيه. السبع. عافية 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 عافية، طبعا عافية. يلا يلا. ها، هسه احنا شو نسوي؟ يعني لو تعطينا شراب لو نقضي ارواحك والله. لا، اريد المكان مالي مال مكان مال هيروبراين وين؟ قلت لكم يم القلعة هاي مالتي. القلعة مالتك، اي بس يعني بيا اتجاه. احرقك باللافا لو تقلني الحقيقة. إيه، اتجاه اليسرى ما ادري اليمني، بس هو يم هذاك الابيض تشوفونه قدامي. اوقف انت، احنا وعدناك. هات هذا، من وينك انت؟ هذا انا هنا رحت وينك؟ المكان، رحت المكان، ايش بيكم؟ وينك؟ ها. هذا. هات. هذاني. هذا السن، يلا هذا يلمع السن، اخذه وين؟ يلا، يلا. خلنا نروح. ما اخذها، يلا خي ولي. خلنا نروح. معقول هذا مكان هيروبراين؟ اي اكيد، يلا عد قافصها او وين هسه وين؟ اظن قافصها. وين يا ما هو هذا كذاب. كذاب، خل نروح نكتله. والله لا، لا، لا متحلف تقتلونه، فيه لا متحلف تقتلونه. فيه. ايه، خل نقول له نهدده يعني، هو اخر روح له يمكن، ما ادري كم يوم. لا هذا الراخ. هو هم جيت انتم، مو قلت لكم كذاب؟ لا تكذب انت، لا تكذب، قل لنا الحقيقه وهاي هي. يلا بسرعة. اذا ما قلنا ازرب بيك ازراب. كان مكهربك، عندنا اجهزة كهربائية هي. والله بس انا ما احتاج فلوس اصلا، عندي. شنو؟ عندي فلوس ملايين الدنيا، اغنى ساحر بالعالم اني. لا. موت. لا تطقه. موتوا انتم، موتوا. حرقة. اصلا ضوجتوني كلش. قلنا لا نضوجك مرة ثانية، يلا قلنا. لا لا. ترى نوقف عليك. ما نوقف على قلت قلبك. مو هيروبراين الجني. ولك هيروبراين اصلا تخلى عنك كل شيء وما اخذ الصندوق اقول مالك لكم من هيرو جنبه. برايم، هيروبراين وين؟ راح المدينة الثانية. ما عرفت هي. انت اخوي. هو تحول بشر. ها، انت مو يمهم قلت جايين ام وردي شعرها وردي وما ادري يا. ايه، تحول بشر هو وهاي. ولك انت ايش بيك ما افتهمت احمد؟ يلا بسرعه خلينا نروح لهم. يلا امشي امشي، روح روحوا، يلا امشي، انا اجي وياكم لولا. أو ما نريدك، شكرا، احنا ما نريد شيء منك نجي لك، لان ما نريد يجي واحد مو زين. خوش خوش خوش، انا يلا ما اجي وياكم. يلا خل نروح. يا رب. وين انتم؟ عافوني وراحوا. انا الكلاب. يم المراية. مراية. يلا يلا تعال. مراية، طق انت وجع عيط، ايش بيك انت؟ يلا خلينا نمشي بهاي المدينة. قال عزك، وين رحت انت؟ يلا. يريد يوخر الحبة اللي بخشمي. عذروني عذروني، انا راح اروح شوي واجي يعني. يلا روح عادي. لا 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 لا. هذا ظل. شنو، ايش بيكم؟ مرحبا. تعال وقف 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 كفاك. اخوي. كفاك. تعال اقول لك شيء، مو بسرعة تكشف سرنا، خلني شوية نضحك عليه. شنو شنو؟ بيتك وين؟ بيتي. شلكم غرض؟ لا، هيك يعني نريد، انا جيت بمدينة جديدة واريد اباتن، هذا بيتي، اقول لكم تعال. تعال ها. وين بيتك؟ تعال. ها. هذا. هذا مطعم، لا تكذبون. لا ولك، هسه انا عايشة بالمطعم والنوبة اروح عن بيتي. اي. يلا تفضل تفضل. صارت لي ماكدونالدز عندك ما ادري شنو. يلا شوف، انت عندك اخت؟ عندك ابو ام؟ ايه، عندي اخت شعرها وردي. ها زين، وين هي؟ وين هي؟ ليش؟ تردون تقتلونها؟ لا، مو نقتلها. انت هي مو تشتغل مهندسة؟ ايه. نريد منها تبني بالهند عمارة. شغلة صعبة هي. آه صعبة. ايه، لان احنا صحيح بناء بس ما نبني عمارات، نبني يعني بيوت. زين، أريد أن بطاقتك يعني الشخصية. بعدني ما مسوي. شنو ما مسوي؟ هو الواحد من يطلع من بطن امه بسرعة يسوي له بطاقة شا ولا شنو؟ قديمة قديمة هاي، لازم اسوي جديدة، بعدني ما لا. مسوي شلون؟ جديدة. شلون؟ انا اصلا بعد هي قديمة، هي لازم قديمة ما تتبدل، بسرعة يعطيني اياها. طيب. إياها. إيه، طيب. إيه، بس ايش بيكم حابسين هنا؟ احنا عرفناك انت هيروبراين. شنو هيروبراين؟ يا إيه، هيروبراين. عرفناه. اصلا هيروبراين قبل حبسني بس طلعنا لا. بالقوة. لا، شلون هاي شلون؟ هذا السحار قلني. اصلا السحار يقول ما حابسه ولا واحد لان يخاف، هو يحبس الا واحد غني لا. على مود ياخذ كل شيء مني. يلا. خلنا يلا. نروح اقتلك. لا، احنا طلعناه بغير مدينة يعني. لا. قلنا له على هو مو خايف منك، قلنا له لان انت مو تخاف مني ودي انا بغير مدينة. يلا، عشان اريد ان تقول لي إن هاي البنية اللي وديتها. انا ضجت من عالم الجهنم، اريد اتونس بالعالم بس انتم. تدلل تدلل، عادي، عيش بهاي المدينة، احنا ما مانعينك اذا ما مسوي شيء. ليش تقول لك هسه روح انتم ايش بعد تردون كذا؟ مني؟ ايش تردون مني؟ نريد تعطينا البنت اللي خذيتي. خديتي؟ يا بنت هاي؟ اختك، هاي اللي مسويها اختك يابي. اريدك حتى هي اختي هاي. تخليها شخصيتها مثل ما هي كانت. ها خوش. وتقلبها مو تتذكر، عقلها يتذكر كل شيء، واحنا نخليك اي شيء تسوي بهاي المدينة، بس بكيفك، بس بشرط تعطينا البنية. بس انت شو تريد جيت بهاي المدينة؟ شو تريد هو تاخذ؟ لا جيت. يبوق يبوق. لا ما تبوك؟ لا ما. انت مو خذي الصناديق هواي، حتى اخوي قال على غير هاي الصناديق بيها فلوس اكيد. لا، لان فحصت كل المدينة كلها ما بيها فلوس ولا كنز ولا شيء، معناته انت ماخذهن. إيه، وحتى أنا. بيومها. انا اي انا. اخذهن عادي، اخذهن اخذهن. ايه خوش. يلا طينا طينا البنت. البنت وين القاها؟ وين وديتها؟ ما ادري، هي راح قالت لي راح افتر شوية واجي. خابر اخوي حسين كرافت بسرعة. اخابره؟ مو انت، اخوي. يلا خابره خابره والله. خليه يجي. يجي خليجي. انا عندي شغله بالمحكمه، خوش. يلا روح روح. بس تلقى بنية الشعر ال Herobrine وشاو ال Herobrine لقيتوه وين؟ لقيناه. إي وين راح جا هسي؟ قلنا له افتر بأي مدينة، خليناه وافقنا، بس بشرط قلنا له ما تسوي أي شيء بالإنسان، يعني ما تعذبه، خوش. خوش. هسه تلقى البنت أختنا، خوش. يلا دوروا عليها بوانا، خوش هم كيف؟ راحوا. لقيناه. تعال كذو كذو. تعال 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 تعال، وين وين وين؟ وخروا عني، أنا ما شخصيتي تعال. مو حلوة. ايه نسويها شخصية حلوة، وهاي قال لي انا ال Herobrine. بعدوا عني انتم انسان، انا شبح، احكي الحقيقة، ما اريد وياه Herobrine. Herobrine خذ الصناديق كلها، وانا اتفقت وياه بس هو خذ الصناديق ايه. كلها. ها احنا حققنا وياه وقال عاد ارجعها، بس خلونا اسوي كل شيء براحتي. يعني يعيش بس ما بمدينة، يبوك. ها. يعيش عادي، بس قال لي انا يعني انا هم اعيش عادي؟ ايه عادي، بس نرجع الشخصية لك لازم. شلون؟ يعني شنو غير انا اختي؟ اختي؟ لا مو اختي، انت مو اختي، هو مسوي خطة ومخليك شريرة وهاي شبح. ها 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 شنو؟ يلا شغل. مشغل. اي هسه راح اعطيكم الشراب اللي يحول. والذاكرة هم اريد ان ترجع ذاكرتي. ترجع ذاكرتك. خوش خوش ارجع تستاهلين ذاكرتك. تستاهلين. هذا غير هذا الشراب؟ اي هذا الاخضر. الاخضر؟ الاخضر مو الوردي عوبه. الاخضر طفر عوبه يا عوب، ما ادري عوبه. الاخضر يذبي. طفر. صندوقك متروس درس. yep yep yep. اصلا خذها هذا ابو الابيض. هاك هذا اوف كلش قوي. يلا شربي شربي يلا. شلون اشربه؟ شربي؟ يا هذا شبيه ما يعطيني اياه. هذه راح يعطيني اياه إنه. يلا 1 2. اي صار وجهك رجع. معقولة انتي؟ اخواني ما بصدق رجعت شخصيتي الحقيقية. وصلنا نهاية الفيديو، اتمنى عجبكم الفيديو، اذا عجبكم ضغطوا like، واذا ما عجبكم dislike لا هم like. يلا مع السلامة، اشتراك لا تنسون. المهم المشاهدة، المشاهدات اهم شيء. يلا يلا الله يعافيك. بس اهم من ال like. يلا رابط قناة حيدر البصراوي وهاي القناة ثقتي بالله تكفيني بسميتي بالوصف. يلا.